شفنا حنايا دوكيمون اكس ام ال عادي اللي ما فيهش لي زاتريبيو. دابا غنشوفوا كيفاش نديكلاريو لي زاتريبيو. دونك الا بغينا نديفينيو لي زاتريبيو، les éléments peuvent avoir des attributs, alors DTD doit inclure la déclaration de ces attributs via l'instruction @list selon la syntaxe suivante. Donc هنا الا بغيتي تزيد القواعد الخاصه بلي زاتريبيو كتستخدم هذه حتى هي دائما اوبليغاتوار، كدير @list وبوان ديكسكلاماسيون ديما قلنا كنبداو بها باش تعطينا انستركسيون @list يعني ليست دي زاتريبيو، ليست دي زاتريبيو كتعطي فيها بعدا السميه ديال شكون هي لا باليز اللي خدام على لي زاتريبيو ديالها. عاد كتبدا تعطي لاتريبيو اللي بغيتي، وهي تقدر تعطي بزاف ديال لي زاتريبيو حيت هي @list مجموعه، تقدر دير بزاف. حنا نشوفوا كيفاش كتخدم على واحد ولا بزاف ماشي مشكل. دونك هنا هاد سميت لاتريبيو كتكتبوا كتعطينا تيب ديال لاتريبيو شنو ممكن يكون، لوبليغاسيون ديالو، لا فالور باغ ديفو. حنا غنشرح لكم هادشي كله في الطابلو. دونك بالنسبه للاتريبيو كيقدر يكون سي داتا، سي داتا يعني كيقدر يكون دو تكست، سي بون كيقدر يكون دو تكست عادي، بحال مثلا فاش كدير تيتر تقدر تجي شي حاجه هنا وتقول مثلا هنا دير ليه نايم يساوي شي حاجه، سا سي دو تكست، سي داتا كتجي تعطي ليه اي حاجه بغيتي تخدمها. المهم التكست مقبول. يقدر يكون عباره على اي دي، هذاك لاتريبيو هو عباره على اي دي بحال داكشي اللي شفنا في HTML يعني اي دي. دونك هذا اي دي يونيك يعني داكشي اللي كتعطيه نتا كيخصو ما يتعاودش بالنسبه لي زاتريبيو الاخرين. كيقدر يكون اي دي ريف اللي هو اون ريفيرونس فير واحد الاي دي، وكيقدر يكون مجموعه ديال لي ريفيرونس. دونك كيكون اي دي ريف فيها الاس في الاخر. هنا كتدير هذوك المجموعه ديال لي ريفيرونس باغ ان بلون، كتسيباريهم باغ واحد ليسباس. يقدر يكون ان ام توكن، هنايا يعني مو كلمه. الفرق ما بين الان ام توكن والسي داتا هو انه هذا المو خاص يكون فيه غير حروف ونقاط وتيغي دلويت دو بوا، يعني مو مقبول. اما السي داتا تقدر تكتب فيه اي كاركتير داخل في هذاك الاي تي اف اللي حاط، الاونكودين اللي حاط غادي تقبل لك. هذه كلمه مقبوله ما فيهاش يعني الاروباس، ما فيهاش شي رموز ما غاديش تقبل. بالاس السي اس يعني اون ليست ديال لي مو، واحد جمله سيباري باغ لي بونجور تو الموند ولا شي حاجه بحال هكا. يقدر اوسي لاتريبيو يكون عباره على اون انيميراسيون دو فالور يعني مجموعه ديال لي فالور لي سيباري باغ واحد هذيك لا بار فيرتيكال. حنا غنشوفوا هذا الشيء دابا في امثله. المهم هادو هما الانواع ديال لي تيب ديال لي زاتريبيو. بالنسبه للاوبليغاسيون هنايا عوض هاد اوبليغاسيون كتحط يا ريكويرد الا كان هاد لاتريبيو ضروري بحال الاس ار سي ديال الايماج ضروريه، دونك كتحط ريكويرد. ولا امبليد يعني فاكولتاتيف اوبسيونيل، هذه في حاله الا كان اتريبيو بغيتي ديرو ما بغيتيش ماشي مشكل كدير له امبليد. وفيكسد هو الا كان عباره على اون valeur يعني عنده valeur fixe constante. هنايا donc valeur imposée par défaut et non modifiable par une valeur effective يعني بحال constante. الا هاد لاتريبيو عنده valeur وحده ما تتبدلش كتقدر دير له فيكسد وتعطي ليه لا valeur. اخر حاجه كديرها في لاتريبيو هي لا valeur par défaut. هاد لا valeur هنا par défaut كتحطها في شي قيمه بغيتيها او كاو ما كتب لك هو والو، انت كتاخذ من داكشي اللي كتب هو اللي تكتب في هاد لا valeur. انا هنا غنعطيكم امثله. شوفوا معايا مثلا درنا ليست واحد لا باليز غتكون عندنا سميتها شابيتر، قلنا ان غادي نزيدوا ليها واحد لاتريبيو غنسميوه سي تيتر اللي غيكون عباره على شي دو تكست، وهاد التيتر درنا ليه ريكويرد سيتادير كلي اوبليغاتوار. ومن بعد عاود كتبت اوتور، يعني هنايا قلت راه عندها اتريبيو اخر سميتو اوتور حتى هو غنحطو فيه دو تكست، ولكن هذا درت له بلايد سيتادير الى فاكولتاتيف. دونك هنايا ليكسبليكاسيون l'élément chapitre اللي هي باليز غتكون في XML possède un attribut titre obligatoire et un attribut auteur optionnel. هنا دابا اللي درنا مثلا @list crayon يعني لا باليز غتكون سميتها crayon ودرنا ليها اتريبيو سميناه couleur، وهنا ما حطيتلوش سي داتا، هنا حطيت ليه روج فير بلو، يعني قلت ليه هو عباره على انيميراسيون ديال مجموعه اختيارات، مجموعه اختيارات، يا غيكون لا كولور روج ولا فير ولا بلو.
وكتبت ليه هنايا لا فالور باغ ديفو بلو، يعني الا ما اخترت حتى حاجه انا غنعتبر بان هذا الكرايون هذا راه لا كولور ديالو هي بلو. C'est bon? Donc l'élément crayon possède un attribut couleur dont les valeurs font partie de l'ensemble rouge vert bleu. يعني ما يمكنش شي لون اخر، انا عطيته فقط هاد الاختيارات ديال الالوان. هنايا فاش غدير له اتليست برودوي كود ودرتي ليه هاد المره ما انوميراسيون ولا سي داتا، جيت وحطيت ايدي. فاش كتقول له ايدي سيتادير كتقول ليه غيكون عند هاد لاتريبيو هاد البرودوي يكون عنده واحد لاتريبيو كود اللي هو عباره على ايدي، يعني الفالور اللي تتحط خاصها تكون اونيك. بيان سور غتكون فالور عاديه فيها شين وارقام. نشوفوا هذا المثال. دونك شوفوا معايا هنايا دي تي دي ديالنا راه تيخدم على جميع القواعد، كل سوا القواعد الخاصه بلي زيليمون او القواعد الخاصه بلي زاتريبيو. باش تبدا باش ما بغيتي غير انت بدا بواحد لا لوجيك اللي ما تخليكش تلف، ما تخليكش تنسى شي حاجه، باش ما بديتي واخا تخلط لي زيليمون لي زاتريبيو في الترتيب ماشي مشكل. دونك هنا شوفوا حاولوا دابا تعلموا تقراو الدي تي دي. دابا اليمون كنقولوا ان غتكون عندي واحد لا باليس سميتها ماغازان. هاد الماغازان غيكون فيها على الاقل سيرفيس واحد او اكثر، هذه جاتني من زائد. دونك ماغازان غيكون فيها سيرفيس واحد او اكثر. وجيت هنا قلت هذاك شاك سيرفيس، كل سيرفيس غادي يكون فيه برودوي، غيكون فيه زيرو برودوي او اكثر. يقدر ما يكون فيه حتى برودوي، يقدر يكون فيه واحد، يقدر يكون فيه بزاف. وجيت هنا درت اتليست، يعني كنقول هاد السيرفيس هذا غيكون فيه واحد الاتريبيو سميتو كود اللي هو عباره على ايدي وهو اوبليغاتوار. اصلا الايدي ديما نديرو حداه ريكويرد باش يتكتب. دونك هنا يعني سيرفيس عنده وسطو برودوي وفيه اتريبيو اللي هو عباره على كود. البرودوي هو غيتحط فيه دو تكست بي سي داتا، وعنده واحد الاتريبيو كود اللي هو عباره على اي دي حتى هو ريكويرد. دونك شوفوا معايا هنايا شنو غادي يكون عندي المثال. هذا المثال اللي كتبنا هنا هو ديال اكس ام ال اللي غنشوفوا هو صحيح ولا لا. فاش غتجي دير ماغازا وهي الاخرى تسدو ما تعاودش مزيان، علاش؟ حيت هي اللي مكتوبه لي حدا دوكتيب تري بيان. دونك هي ليليمون راسين. جيت انا في وسط ما بين لوفيرتور و فيرميتور، هنا عاطيني الشرط كيقولوا لك خص يكون فيها سيرفيس او اكثر. لقيت ها السيرفيس الاول وها السيرفيس الثاني مخيره، دونك هي فتناها داز ابليكاناه. بالنسبه للسيرفيس دي الكود البرودوي. دونك الكود حاط فيه نابورت كوا، هنايا المهم حروف وارقام لانه يدي. قلنا سيرفيس عطي اتريبيو كود، ها هي هنا كيقول لك اتريبيو سميتو كود كاين سيرفيس مزيانه. من بعد كيقولوا لينا في وسطو هانتوما هنا ما تسداتش، كنقولوا وسطو كاين برودوي، ها هي سيرفيس فيها تسد كاين برودوي. هنا داروا لي جوج، غنرجع نشوف القاعده. شوفوا دابا برودوي هنايا دايرين ليه ايطوال، يعني كنقول يقدر يكون زيرو ا بليزيور، هنا داروا لي جوج دونك صحاح. هنا نفس الحاجه برودوي داروا لي جوج صحاح مزيان وعطاوني الكود صحيح. دابا باقي لي البرودوي نشوفوا واش مكتوب صحيح. البرودوي حطوا فيه الكود، دونك حطوا فيه الكود حيت ها هي درت اتليست البرودوي عنده كود، وحطينا ما سديناهش هنايا حتى كتبنا فيه شي حاجه. دونك هنا فاش غنكتبوا هذاك هنا، علاش؟ حيت عندي بي سي داتا دونك صحيح مزيان. سيتادير كو هاد لو دوكيمون اكس هاد لو دوكيمون هذا الي فاليد بارابور لهاد الدي تي دي اللي مكتوب، ما نحتاجوش اننا نمشيو نهزوه، راه جو بو لو فير، جو في لو فير تو سويت. دونك غادي نهزوه الا جبناه هنايا لواحد لوتي دو فاليداسيون نفيريفيو، غادي خصنا نلقاوه تري بيان لي فاليد، نلقاوه فاليد لانه حنا دابا تناقشنا عليه ما احتاجيناش كاع نفاليديو ونفيريفيو. دونك السؤال دابا اللي عندي بروبوزي اون دي تي دي او دوكيمون اكس ام ال سويفون، نصاوب واحد دي تي دي بحيث هاد الدوكيمون هذا يولي فاليد. شوفوا دابا هاد الدوكيمون اكس ام ال شنو اللي نبدل فيه على هذا. دونك هنا عندي ماغازان، سده ديال ماغازان، باغ لا سويت سيرفيس ولا اش ولا امبتي، شفتوه؟ وفي وسطو عنده الكود
وعنده النو، ولا عنده جوج ديال لي زاتريبيو. دونك هذيك النو هي اللي عوضات له هاد الامور هادو. شوف، وهنا سيرفيس هما يعني الناس احرار، كل واحد يدير كيما بغا. هادشي صحيح وحتى هادشي صحيح الا صوبتي ليه دي تي دي المناسب ليه. السيرفيس عنده الكود وعنده نو، يعني السيرفيس عندي معاه جوج مرات. البرودوي عندي 4 ديال لي برودوي، كل برودوي عنده الكود ديالو وعنده واحد لاتريبيو سميتو كود سيرفيس. وكود سيرفيس شوف الرقم اللي حطيت فيه هي اما A001 يا اما A003، ستادير كو هذا غادي يكون دو تيب ايدي غاف. هادي غادي تكون هادي ايدي غاف، ريفيرونس فيغ ان ايدي. علاش؟ لاننا حنا فاش شفنا هنايا ردينا البال لقينا ان الارقام اللي تحطوا هما ديجا كانوا محطوطين في الكود ديال السيرفيس. دونك هنا بحال كيقولوا ليا الا غنقراها هذه غنقول انا في واحد المغازان كاين عندي جوج ديال لي سيرفيس اس 1 سيرفيس اس 3، وعندي 4 ديال لي برودوي. كاين البرودوي الاول والثالث تابعين للسيرفيس A001، وكاين عندي البرودوي الثاني والرابع تابعين لو سيرفيس اس 3. سي بون. دونك دابا هادشي صحيح لوجيكمون. غنحاولوا نصوبوا له الدي تي دي ديالو. جو سيبوز انا درت ليكم ليكسبليكاسيون هنايا. فوالا دونك هذا هو ليكزارسيس. غنبداو نصوبوا الدي تي دي كما كتشوفوا. الدي تي دي غنبدا بدوكتيب وندير ماغازان. هنا خدامه انترن ماشي مشكل، اللي بغى يخدم اكسترن سي لا ميم شوز. دونك غنديروا اليمنت وغنبداو اول حاجه نخدموا على ديك ماغازان. ماغازان شنو وسطو؟ كما كتشوفوا وسطو سيرفيس معاود جوج مرات. دونك خاصني ندير لي يا بلس يا ايطوال. من بعد عندي برودوي كاين 4 المرات، دونك ندير له بلس ولا ايطوال. من الافضل نديرو بلس باش على الاقل يكتب مره واحده. دونك فوالا سا سي بور ماغازان. دابا غندخل لهداك السيرفيس نخدم عليه. ما ننساش لي ريغل، ماشي نقول صافي درت كلشي، خص كلشي يوضح. دونك بالنسبه للسيرفيس نقولوا شنو كاين عندنا في السيرفيس. كما كتشوفوا هو امفتي، تيب ديالو امفتي، وفيه جوج ديال لي زاتريبيو. دونك غنكتب له بعدا في التيب ديالو امفتي، نسد. عاد لا بغيت نديكلاري ليه لي زاتريبيو ديالو نديكلاريهم هنا باش ما ننساش. ما بغيتش نخليهم حتى من بعد. المهم نعقل ان خاصني لي زاتريبيو. دونك برودوي نفس الطريقه. برودوي ماشي شفتو عنده فاليز دوفرتور دو فيرميتور. دونك هو بي سي داتا مزيان. دونك دابا انا ساليت من لي زيليمون اللي عندي كلهم. ما ننساش انني نرجع لي زاتريبيو. كي قلنا الا بغيتو تخلطوا ماشي مشكل. دونك اتليست غنمشي للسيرفيس هو الاول، عنده جوج ديال لي زاتريبيو. دونك عنده لاتريبيو كود. الكود راه ايدي، ودونك خصو يكون ريكويرد. غادي هو كيتخدم حيت استغليناه من بعد. دونك ضروري نديرو له ريكويرد وننزل وندير في نفس البلاصه ندير نو. حنا كننزلو غير باش تتبان لينا باين، يعني الدي تي دي يجي واضح. سي داتا نو هو عباره على سي داتا. بغينا نديرو له ريكويرد ولا امبليد. حنا عندنا هنايا بجوج غادي يدوزو، لانه سيرفيس 1 و 2 بجوجهم فيهم يعني لو نو. ما نقدروش نعرفوا واش ريكويرد ولا امبليد. اللي درناها نورمالمون ماشي مشكل، تاع ريكويرد صحيح في هذا المثال. فوالا دونك دابا غنرجعوا نخدموا على لي زاتريبيو ديال البرودوي. دونك غنديروا برودوي، كنسبقوا ديما السميه ديال ليليمون اللي غنخدموا ليه لي زاتريبيو ديالو. ونبداو عندنا كود اللي هو اي دي. دونك غيكون ريكويرد و عنده كود سيرفيس اللي كما شفتوا مكتوبه فيه فالور كاينه ديجا في الكود ديال السيرفيس. دونك هو عباره على اي دي غاف. اي دي غاف هذه خصنا نردوا البال لي فالور اللي مكتوبين. فوالا اي دي غاف كديرها لشي اي دي، شي اتريبيو هو اصلا اي دي. فوالا دونك نقدر نمشي نحط هادشي في هذاك لوتي دو فاليداسيون اون لين باش نجرب.
نفيريفي لي يكون عندي شي اخطاء. فوالا دونك هنايا هو قال لي ديجا عندي بروبليم ديال ليكريتور. نشوف لا لين جوج لا لين دو خاصني واحد ليسباس 8 خاصني. فوالا دونك غيخصك هذاك الاي تقول ليه لوبليغاسيون ديالو واش بليد ولا ريكويرد، ما تخليهش هكاك. فوالا فوالا دونك دابا il est très bien il est validé. هادشي هذا هو التصحيح ديال ليكزارسيس. انا دابا غادي نكوبي ونردو عندي من بعد، يعني كوميم راه كيساعدني لوتي انني نبدا نصحح الاخطاء ديالي سورتو او ديبي.